انا محمد نجيب ودي حلقه جديده من تريت. حلقه النهارده بتهم ناس كتير قوي خاصه المتجوزين. الشخير في الكبار مشكله كبيره بتعرق ناس كتيره. دايما الستات المصريه اول ما جوزها يشخر تبدا تسجل له، لكن ما بتعملش اي اكشن. لكن اول ما الست تشخر في مصر الراجل مش بيسجل لها، ده بيفضحها وبيقول لها يلا بسرعه روحي اعملي العمليه والا نروح محكمه الاسره. اذا الراجل المصري عاده مش اصيل، لكن الست المصريه دايما اصيله، وده من خبرتي في العياده. تيجي الست او الراجل متخانقين وبدل ما يروحوا محكمه الاسره بيجوا عندي يقولوا لي احنا عندنا مشكله في الشخير. لو الراجل وزنه كبير، ده اول حاجه بتلاحظها انت. لو وزنه كبير دي تعرفها ازاي؟ لو وزن ناقص الطول كده، رف استيميشن كده، تعملها حسبه بسيطه، مش ناقص 100 يعني مش جايب ال100، ساعتها تعرف ان في مشكله. ولو توزيع الدهون قدامك عنده لغد كبير قوي ووشه مون فيس عامل زي وش القمر، كبير وضخم، حتى ما عندوش كرش كبير بس هو تخين قوي فوق، ساعتها لازم يخس، وساعتها لازم وزنه ناقص طوله يساوي 100. تبعته لدكتور التخسيس على اول الناصيه، ساعتها ممكن يتحسن وما يحتاجش اصلا عمليه منك. نبدا اللي بعديها. الفحوصات اللي بتعمل للشخير لو الراجل وزنه كويس ان انت بتعمل له معمل نوم. ايه معمل النوم ده؟ بيخش مستشفى ينام، بيقيسوا له وظائف حيويه كتيره جدا، زي رسم المخ وزي رسم القلب وزي حاجات كتيره جدا بقياسات. تطلع نتيجه او اندكس يورينا هو اختنق اثناء النوم قد ايه، او الشخير ده اثر على نومه بقد ايه. على حسب درجته هل نعمل له جهاز اسمه سي باب، او الجهاز ده بيدي هواء طول الوقت للعيان وهو نايم، فبالتالي مش هيشخر وفي نفس الوقت ينام نوم هادئ وما يحصلوش اختناق اثناء النوم. او يقول لك لا السي باب مش هينفع، الطريقه الثانيه ان احنا نعمل له العمليه. طب ساعتها انا هعرف العمليه مكانها فين، يعني مكان قفله المشكله عنده في الشخير فين. المكان ده ممكن يكون من المناخير نفسها، حاجز انفي معوج او غضاريف متضخمه، ممكن يكون سقف حلق ساقط، ممكن يكون مشكله في اللسان، ممكن يكون مشكله في العظمه دي اللي عند الحنجره. كل الحته دي لحد فوق الحنجره تعمل شخير، اي مشكله فيها صغيره. لو في ترهلات في سقف الحلق، انت كلنا لما بنيجي ننام بنرجع راسنا لورا فلساننا بيرجع لورا، فبالتالي سقف الحلق الاوضه اكيد سقف الاوضه بتاعك نزل عليك، فبالتالي بتقفل خالص، الهواء يتكتم فيعمل صوت فيبقى شخير في الاول. بعد كده المخ يكربجك ويقول لك قوم خد نفس انا بموت، فتقوم عشان تاخد نفس عشان تاخد اكسجين. ده بنسميه ابنيا ريفلكس، وده اللي بيعمله المخ. لو ما عملوش المخ انت ممكن فعلا تموت في طيس نتيجه الشخير او اختناق اثناء النوم. اذا لخص لنا دكتور احنا ممكن نعمل ايه لو انا وزني تقيل؟ الله يخليك لو سمحت خس. لو وزنك مش تقيل لو سمحت اعمل الفحوصات اللي يقول لك عليها الدكتور واعرف مكان الشخير. احنا ممكن نعمله على مرحلتين، مرحله في مناخيرك وبعدين مرحله في زورك. طب بعد العمليات دي نسبه النجاح هتبقى عاليه لو وزنك كويس وعملت العمليه صح والفحوصات كانت صح، غالبا النتيجه هتبقى مبهره. ايه الطرق اللي بتعمل بيها عمليه الشخير؟ احنا ممكن نعمل عمليه الشخير دي عن طريق الكي او عن طريق الليزر او عن طريق التردد الحراري. كل طريقه دي هنشرحها بعد كده ان شاء الله في فيديو منفصل، لكن بتمنى ان انتوا تاخدوا قرار عمليه الشخير صح في الوقت الصح، والا هتحصل مشكله كبيره جدا في القلب على المدى البعيد، مش موضوع بس طلاق ومحكمه اسره ومحامين. شكرا جزيلا ليكم واتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقه. انا محمد نجيب وانتظروني في حلقه جديده ان شاء الله من